عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. اليوم جديد مع لاجونس ليدرز ايموبيليي، فيلا مزيانه برشا، حمامات نور في سيتي كولين. الفيلا نتاعنا سوبرفيسي توتال نلقاوها 150 متر كاري، والباتي نلقاوها 215 متر كاري، اير بلس 2، فيها بيسين وابري بور فواتور حلوه برشا. نبداو الفيزيت نتاعنا بصالون. الصالون نتاعنا نلقاو فيها بي فيتري، بلوزيور فونيتر بور لايراسيون، دونك مهويه بالكدا الدار نتاعنا. لورينتاسيون زاده شرقي حلوه، والفيو على البيسين والمدخل نتاع الفيلا كما كنتوا تشوفوا حاجه مزيانه. نجموا نعملوا هوني كوان سيجور. في البارتي الاخرى من الصالون فما اسكاليي من هوني مقسم الصاله هذه اللي طلعنا للإيتاج الفوق. في البارتي هذه نجموا نحطوا كوان صالون، عندنا بي فيتري اخرى سيكوريتي فير فورجي، وتحل على السيشوار اللي تابع الكويزين، سيشوار سباسيو بالكدا. والكارلاج نتاعنا نحكيو على بارتير ايفي باركي كولور غريز حلو برشا، استاف بيان ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير كيما تشوفوا، فازه حلوه برشا عاملينها. ولي سبوت نتاعنا نلقاوهم ليد ومزيانين زاده كيف. نجيو توا للكويزين، كويزين سباسيوز فيها كل شيء بريسك فيني، ناقصه كيلكو هكا فينيسيون. عندنا الاوت انستالي، بلاصه البلاك فو موجوده، وكيف كيف بلاصه الفور. يافي بلوزيور تيروار وارونجمون. البارتير نقعدوا ديما في ليفي باركي وستاف بيان ديكوري كيما تشوفوا. دونك البلان دو ترافاي نتاعنا ماربر جالكسي اون نوار دو لامبورتاسيون، حاجه مزيانه. عندنا سيشوار زاده من راديو فونيتر بور لايراسيون. السيشوار نتاعنا دونك نلقاوها سباسيو بالكدا. عندنا الانستالاسيون نتاع الماشينه لا فيها حاضره. ونكملوا الغيت شوسي نتاعنا بسالدو بور لي انفيتي تيلمون سباسيوز. عندنا دوبل فاسكو بلون، السانيتير نتاعنا انكاستري. الريفيتمون والكارلاج نلقاو دونك الريفيتمون نتاعنا غراي على ماس، وعندنا الكارلاج ايفي باركي كيف كيف كيما قلت لكم. غادي سانيتير انكاستري، ورايا فما فونيتر بور لايراسيون وستاف بيان ديكوري. وتوا باش نمشيو نشوفوا لو بروميير ايتاج مع بعضنا. وبالاسكالي هذايا اون ماربر، وعندنا لي كونتر مارش ليد مزيانين برشا زاده. باش نطلعوا توا للإيتاج نبداو اول حاجه الشامبر الاولانيه، شامبر سباسيوس. عندنا بي فيتري، تخرجنا البالكون الفيو ديريكتومون على البيسين واللونتري نتاع الفيلا اللي حكيت لكم عليها قبيله، مزيانه برشا بالحق. الاورينتاسيون شرقي. عندنا زاده فنتر زاده كيف كيف اون الومنيوم نوار ستوري الكتريك للتهويه والكل شيء مع البالكون. الشامبر نتاعنا نلقاوها مشرعه على الاخر. عندنا دي سسبونسيون، عندنا دي سبوت ليد في دونك في المور نتاعنا وكل، خليوها هكا زاويه بالكدا. عندنا بلاكار زاده وين نحطوا الحوايج نتاعنا، وهكا نكونوا كملنا الشامبر الاولانيه. وتوا باش نمشيو للسويت بارونتال، سويت مزيان على الاخر سباسيو بالكدا كيف كيف فيها بي فيتري. تخرجنا البالكون نفس الفيو نتاع الشامبر الاخرى، شباك زاده بور لايراسيون، دي سسبونسيون اون ليد حلوين برشا، زواوينا الفيت هكا. عندنا لي سبوت زاده كيف كيف ليد والكاش لوميير. الكارلاج نقعدوا في نفس الكارلاج بارتير في باركي كولور غريز. عندنا دريسينغ مزيان في الحيط من هوني افيك اون غروند ميغوار كيما تشوفوا هكا، يرفعنا بالكدا ستاندينغ مزيان. وجوست اون فاس نلقاو السالدو اللي تابعه سويت. السالدو نتاعنا مزيانه مهويه بالكدا، الزاويه على الاخر كراس دونك الالوان كومبينيزون مزيانه، ريفيتمون وكارلاج في البيج هكا مزيانين. نحكيو على الريفيتمون غري على ماس، سانيتير انكاستري ودوشه الايطاليان. وتوا نتعداو للسال دو نلقاوها في البروميير ايتاج، سال دو كومون مزيانه برشا. الالومنيوم ديما نقعدوا في النوار. عندنا الفونيتر بور لايراسيون من هوني زاده من الشيره الاخرى وين الكابين دو دوش هذه الايطاليان كيف كيف. عندنا دونك سيباراسيون هذه انفير كيما تشوفوا هكايا على الماء باش ما يخرجنيش وكل. الريفيتمون نلقاوها غراي على ماس كولور بيج كيف كيف. الباركي في الكارلاج نقعدوا في نفسه، فاسكو بلون مزيان وسانيتير انكاستري. ومنها هي باش نتعداو نشوفوا ديرنيير شامبر كوشي اللي نلقاوها ايدونتيك للشامبر الاولى كانت تفكروا شفتوها تويكا، جوست ما فيهاش البورت فينيتر والبالكون، فيها فينيتر. بون لورينتاسيون نتاع لي فينيتر في الدار الكل نلقاوهم شرقي دونك حلوه برشا. عندنا البلاصه نتاع الانستالاسيون نتاع التلفزيون من هوني. عندنا ليسباس بالكدا وين نحطوا ارموار وين نحطوا كوفوس لي دوبل ولا دو ولا تخوا لي. عندنا كيف كيف كما قلت لكم في الفيلا الشوفاج سنترال بري انستالي. وهكا نكونوا كملنا لي تجارب. باش
تعداو للإيتاج اللي من بعده وين نلقاو سويت بارونتال وتيراس حلوة على الآخر. الدوزيام إيتاج نلقاو فيه سويت بارونتال سويت تيلمون سباسيو ونلقاو فما تيراس كبيرة على الآخر على الآخر بفيتري هكايا اون ألومنيوم نوار بليزيور فenêtre pour l'aération sécurité فير فورجي. بالحق الفيو حلوة برشا من هوني ديجاجي شوية على المونتاني. عندنا كيف دريسينغ باش دونك نحطو فيه باش ناكل شاي ميغوار مزيانة ويافي بليزيور تيغوار ستوندينغ مزيان كيما تشوفوا. الكارلاج نقعدوا في لي في باركي كولور غريس ستاف بيان ديكوري افيك دي سبوت لي دي كاش لوميير. وعندنا ميم السالدو اللي تابعه سويت نتاعنا نلقاوها سيباري بالبورت اون الومنيوم نوار. دونك نحلوا الباب مع بعضنا فوالا. هذه السالدو اللي تابعه سويت سانيتير انكاستري ريفيتمون دونك نلقاوها كغي على ماس كولور بيج فما فاسكو بلون ميغوار وهكايا نكونوا شفنا سويت بارونتال اللي بالحق سباسيوز على الاخر. عندنا ميم ربحنا ليسباس بالدريسينغ هذاك وزاد كيف من هوني عندنا لاكسي للتيراس الحلوه برشا. وهكا تكونوا كملتوا شفتوا اون بيل فيلا موجوده في حمامات نور سيتي كولين نلقاوها افيك بيسين. السوبرفيسي نتاعها التوتال 150 متر كاري والباتين نلقاوها 215 متر كاري متكونه من دو سويت بارونتال ودو شامبر اكوشي ومعاهم دو سال دو دونك في ليتاج الاول وفي ليتاج الثاني. الليتاج الفوقاني كما شفتوا تيراس حلوه برشا الفيو على المونتاني ديجاجي وسويت بارونتال مهوي كله هكا دي بي فيتري وشبابك مشرح على الاخر. توا ما قعد لي كان باش نقول لكم كلمونا تلقاونا ديما على لي ريزو سوسيو فيسبوك انستغرام يوتيوب ليدرز ايموبيلي وكالعاده وعنا نحنا انت تنجم تكون لو بروبريتير.